طبعا السلام عليكم يا عمر، تعرفون مو صوت امير سنايبر ابن بغداد الكارك. نجيب لكم خضوع وركوع تلميذ شقاق الديوانية عسون المرة الثانية على يد استاذ سنايبر ابن بغداد يا عمري. طبعا احنا عالم تاركين ومعتزين بيناتنا العباس، بس هاي الاحداث تقمز. هذا رقم المطب من المتخاف ينكر. لقيته يحكي علي، قلت له لا تنظرني نيك موتاك، جيتك ابن الخرطي. شوف يا بعد امري، انا كاتله بالنعال تلميذه هذا سابقا اول ما دخل للمازنجر ب 2020 كان اسم حسابه الخال حسون سكير الديواني. هذا الطلب من الطلي انا على ابو لابو شهداء الديواني. اوكي يا بعد امره 15 ما حطيت انا بطيب امك. هاي الربحة هوازية ما قلت مع اجنبية، هاي الربحة هوازية يا بعد عمرك. تشاو.